السلام عليكم، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. كل سنه وانتم طيبين. بدأنا في تحضيرات العيد وعملنا اول وصفه الكحك بمقادير مظبوطه وكان طالع بسم الله ما شاء الله تحفه. النهارده هنعمل الغريبه. هنعمل الغريبه بثلاث مقادير بس، تطلع ناعمه وبتدوب دوبين. في ناس بتحط للغريبه بيض وناس ما بتحطش. انا هقول لكم ايه الفرق ما بينهم وانهي الاحسن. مقاديرها سهله وبسيطه جدا، وهقول لكم المقادير بالكوبايه وبالجرام. بس تابع الفيديو للآخر علشان فيه ملاحظات وتريكات هي اللي بتنجح معاكم الغريبة. هيلالكوا التسوية المظبوطة وكل حاجة عنها. يلا بينا نشوف الطريقة والمقادير هنعملها ازاي مع بعض. بسم الله الرحمن الرحيم. أول حاجة معايا 300 جرام من السمنة الساقعة، وبالكوباية المعيارية يعني كوباية ونص. الكوباية المعيارية اللي بيكون وزنها 200 ملي، أو كوباية الشاي اللي وزنها 200 ملي مش 250 ملي. خلي بالكوا يا جماعة عشان في كوباية بيكون وزنها 200 ملي وكوباية 250 ملي. ولما نيجي نعاير السمنة نعايرها وهي سايحة، بعد كده ندخلها في التلاجة لحد ما تسقع وتكون جامدة معانا شوية بالشكل ده. طيب ليه انا بسقعها وبجمدها؟ علشان لما اجي اضربها تدينا قوام كريمي زي بالظبط كده لما بنيجي نضرب الزبدة. تقدروا تستخدموا سمنة بلدي او سمنة نباتي، او سمنة بلدي مع سمنة نباتي زي ما انتوا حابين. اهم حاجة انا عايزة 300 جرام من السمنة. ايه اللي موجود عندكم استخدموه. ممكن تستخدموا السمنة لونها أبيض علشان الغريبة تطلع معاكم بيضة، لكن السمنة الصفرا بتطلع الغريبة صفرا شوية. طبعا ما بتفرقش في الطعم، بس هو مجرد لون. أول حاجة باخد بقى السمنة لوحدها كده وبضربها كويس جدا بمضرب الكهرباء أو بالعجان. ولو ما عندكيش ده ولا ده اعملها بإيديكي، بتاخد وقت شوية لكن بتطلع حلوة جدا برضو. نضرب السمنة الأول لحد ما لونها يفتحها شوية والقوام يكون كريمي. وليه احنا بنعمل الخطوة ديت؟ علشان الغريبة ما تفرش معاكم في الفرن، وكمان تكون دايبة وناعمة كده في نفس الوقت. ضرب المقادير مع بعض ده اللي بينجح معاكم النواعم بتاعة العيد. اهم حاجة كده لو احنا شغالين بالمضرب لازم نجيب الجوانب عشان بتيجي سمنة على جوانب الحاجة اللي احنا بنضرب فيها وما تكونش اتضربت معانا كويس. شايفين بقى بعد الضرب لون السمنة فتح معايا والقوام كده بقى هش شوية وبقى كريمي. بعد ما ضربت السمنة بالشكل ده هبتدي ان انا اضيف كوباية الا معلقة كبيرة كده مليانة بشكل هرمي من السكر البودرة، يعني 125 جرام. طبعا السكر ده انا طحناه في البيت، ولو انت طحنه وبقى فتره عندك هتقدري ان انت تنخليه عشان ما يكونش فيه اي تكتلات. بلاش تستخدموا سكر بودرة جاهز لان بيكون فيه نسبه نشا فهيأثر على الوصفه بتاعتنا. نضرب بقى كويس جدا لحد ما يكون القوام كريمي اكتر ولونه فاتح، وكمان هتلاقوه كده بقى عامل زي الكريم شانتيه من كتر الضرب يدخل له هوا، فالقوام كده بيكون هش خالص. وبرضو واحنا شغالين ما ننساش ان احنا نرمي الجوانب كده كل شويه. مقدار السكر في الغريبة مظبوط جدا، ما تحاولوش ان انتوا تزودوه لان السكر لما بيزيد في الغريبة بينشفها بعد التسوية وكمان بيخليها تفرش كده معاكم في الفرن. ونضرب بقى كويس جدا زي ما قلت لكم لحد ما نوصل للقوام اللي احنا عايزينه. وكمان الافضل اللي انتوا تعملوا كل حاجة العيد يا جماعة بالميزان، يعني خدوا المقادير بتاعتكم ووزنوها عند اي عطار عادي جدا، مفيهاش اي مشكلة زي ما قلت لكم في فيديو الكحك. لان بصراحة الحاجات دلوقتي بقت غالية فحرام ان احنا نبوظ حاجة، لان معلقة صغيرة زيادة او اقل بجد بتفرق في الوصفة. بعد ما ضربت بقى كده وشايفين القوام بقى عامل ازاي، لونه فتحها خالص بقى كريمي. كمان هوريكم دلوقتي قد ايه ان هو دخله هوا، ده طبعا من الضرب اللي احنا ضربناه دلوقتي مع السمنة والسكر. وما ينفعش ابدا السمنة تكون سايحة. لو السمنة سايحة لما تيجي تضربيها عمرها ما هتديك القوام الكريمي اللي هنشوفه مع بعض دلوقتي ده. كده خلاص بقى الخليط جاهز معايا ومش محتاجة المضرب تاني. هبتدي بقى كده ان انا اشيل المضرب وهوريكم دلوقتي القوام شكله بقى عامل ازاي. اهم حاجة كده بناخد برضو الجوانب علشان المقدار بتاعنا كده يكون مظبوط. شايفين بقى اول ما توصلوا للقوام ده اعرفوا كده ان انتوا ماشيين صح. كده خلاص بقت جاهزة معايا. هجهز بقى المقادير الجافة. عايزة لكم الغريبة من الحاجات السهلة ومقاديرها بسيطة جدا جدا، ما فيهاش اي حاجة. معايا نص كيلو من الدقيق، يعني 4 كوبايات من الكوباية المعيارية اللي وزنها 200 ملي. ننخل طبعا الدقيق كويس جدا. انا استخدمت دقيق سايب من عند العطار، قلت له عايزه دقيق للكحك والبسكوت ده بيكون سايب. تقدروا تجيبوا الدقيق المغلف بيكون برضو مكتوب عليه دقيق كحك وبسكوت، بس ده بيكون سعره اغلى شويه. طبعا ضفت دلوقتي كده رشه من الملح، وما نزودش الملح عن يعني رشه بسيطه جدا. كمان تقدروا تستخدموا اي نوع دقيق مغلف مكتوب عليه دقيق فاخر لجميع الاغراض. في انواع كتيره حلوه جدا في السوق زي الضحى او دوبيلا او سنبله الفرات او 5 نجوم، وفي كمان الكوثر وحبوبه. النوع اللي انتوا حابينه استخدموه. هبتدي بقى كده ان انا الم الغريبه كويس جدا مع بعضها. انا عايزه الدقيق يشرب معايا كل كميه السمنه والسكر اللي احنا ضربناها في الاول.
مش عايزة كده يكون الدقيق باين معايا. طبعا الاسباتولا بقى مش هتنفع، بايدينا ونبتدي ان احنا نعجنها كويس جدا. طبعا الغريبة الحاجة الوحيدة اللي احنا نقدر نعجن فيها براحتنا من غير ما نبقى قلقانين كده ان هي تربي عرق او ان هي تنشف معانا، لان احنا مش ضايفين هنا ولا بيض ولا سوائل ولا اي حاجة. فالحاجات ديت هي اللي بنخاف لما بنيجي نضيفها ان احنا نعجن كده النوعين. لكن هنا بصوها بقى كده براحتكم، زي بالظبط كده ما عملنا في فيديو الكحك. الاول كده هتلاقوا العجينه مفروله معاكم عامله زي حبيبات كده الكسكسي، لكن بعد البس كده زي ما احنا مش شايفين ابتدت ان هي تلم معايا. طبعا من سخونه الايد والسمنه هتبتدي ان هي تسيح، فبتسخن العجينه، تلاقوا العجينه كده لمت معاكم بالشكل ده. ما شاء الله العجينه ممتازه ومحتاجتش اي حاجه. شايفين بقى بقت عامله ازاي؟ وما تستعجلوش خالص في الخطوه ديت، بصوها كويس جدا جدا لحد ما تلم معاكم العجينه. هنعرف ازاي ان هي مش محتاجة اي حاجة. بناخد كده قطعة من العجينة وبنبتدي ان احنا يعني بنحننها كده في ايدينا شوية وبنكورها وبنضغط عليها من النص. لو ما لقيناش اي تشققات يبقى هي كده تمام. طب لو لقينا فيها تشققات نرجع ان احنا نعجنها تاني وبرضه نرجع نختبرها. ولو لقينا في تشققات كده بسيطة يبقى هي ممكن تكون محتاجة معلقة واحدة بس من السمنة. يعني اضربوا كده معلقة سمنة مع العجينة وابتدوا ان انتوا عجنوها تاني، هتلاقوا لمت معاكم. مش هتحتاج اكتر من كده، لان ده طبعا بيكون على حسب نوع الدقيق وشربه للسوائل. انا خلصت كده العجينه بغطيها بكيس وبدخلها التلاجة تريح من ربع ساعه لتاني يوم. يعني ممكن تسيبوها ربع ساعه او ساعه او ساعتين. انا بصراحه عاملاها بالليل فهغطيها واسيبها في التلاجة لتاني يوم عادي جدا. تاني يوم طلعت العجينه من التلاجة وده كده بيكون شكلها. شايفين لما بضغط عليها العجينه معايا جامده جدا. طبعا استحاله ينفع ان انا اكورها او اشتغل بيها، وده طبعا طبيعي لان العجينه فيها سمنه، والسمنه لما بتدخل التلاجة بترجع تجمد تاني. انا سبتها كده على الرخامه متغطيه لحد ما تفك معايا. هي فكت كده بعد ساعتين وبقت العجينه بسم الله ما شاء الله اكني بالظبط كده لسه عجنيها. الطريقه دي حلوه جدا لو انت بتعمليها وحصل اي ظرف او اي حاجه. مش شرط ان انت تشتغلي بيها على طول، ممكن تغطيها بعد ما تعجنيها وتدخليها التلاجة وقت ما تشتغلي فيها زي ما انت حابه. انا بقى للاسف المقطع ده اتحذف. انا خدت كده تلت العجينه وحطيت معلقه كبيره من الكاكاو الخام الاسباني وابتديت ان انا الم العجينه. وشايفين شكلها تحفه. انا ما حطيتش سمنه ولا اي حاجه. انا اختبرت العجينه كورتها وضغطت عليها كده من النص، ما لقيتش فيها اي تشققات يبقى هي كده تمام. لو لقيته حصل فيها تشققات طبعا ده طبيعي عشان احنا زودنا معلقه دقيق، وممكن نضيف معلقه صغيره من السمنه ونرجع نختبرها تاني. بس بصراحه انا ما ضفتش اي حاجه. بعد كده حضرت بقى الصينية ومش بدهنها اي مادة دهنية ولا اي حاجة، وابتديت ان انا اكور الغريبة. انا عملت الواحدة 9 جرام، ما تكبراش عن كده لان هي لسه حجمها بيزيد شوية في الفرن. ببتدي بقى ان انا اكورها وبحطها كده في الصينية، وبحط بقى من فوق لوز او بندق او سوداني او ممكن الملبس الذهبي زي ما انتوا حابين. عايزه اقول لكم بقى الفكره دي حلوه جدا جدا. ده القرنفل، في بلاد عربيه بتقول عليه المسمار. عايزه اقول لكم في الغريبه بيدي طعم تحفه. واحنا بنشكل الغريبة وبنحط المكسرات بلاش تضغطوا عليها لان هي لسه بتفرش شوية في الفرن. حاجة مهمة جدا برضو عايزة اقول لكم عليها، مينفعش ابدا ان احنا نسوي كده الغريبة على طول. لازم الاول كده نختبر واحدتين وندخلها الفرن. لقيناها تمام نكمل بقية الصاج. طب لو لقيتوها فرشت شوية يبقى هي محتاجة معلقة دقيق ونرجع نختبرها تاني. لقيتوا ان هي بتشقق يبقى محتاجة معلقة سمنة. الغريبة من الحاجات السهلة جدا اللي استحالة ان هي تبوظ منك. ما شاء الله المقدار ده عامل لي صاجين 30 في 40 وكمان صينيتين مدورين. وطبعا يفضل ان احنا نستخدم الصواني الالومنيوم، وكل نواعي من العيد لازم نستخدم صواني الومنيوم لانها بتوزع الحراره كويس وبتكون حلوه جدا في التسويه. ما شاء الله شايفين الغريبه طالعه عامله ازاي؟ بجد تحفه، ولا فرشت ولا اي حاجه. وهوريكم دلوقتي ان هي مش مبصمه. بس الاول تعالوا نتكلم على التسويه. بالنسبه للتسويه انا بشغل الفرن قبلها ب5 دقايق على درجه حراره 160، وادخلها على الشبكه اللي في النص. بتقعد بالظبط 15 دقيقه، يعني احسبوها كده بالدقيقه. لو قعدت اكتر من كده هتلاقي الغريبه نشفت معاكم. كمان مش بنشغلها الشوايه. الغريبه من الحاجات اللي ما بتاخدش لون من تحت ولا من فوق. الغريبه لو دخلت درجه حراره عاليه هتلاقوها شقايت معاكم. يعني ممكن تكونوا عاملين المقادير والخطوات وكل حاجه تمام، لكن التسويه بتفرق في نجاح الغريبه. اول ما بتطلع من الفرن مش بنلمسها ابدا، بنسيبها كده في الصينيه هتلاقوها طريه. ده طبعا طبيعي. تاني يوم نبتدي ان احنا نشيلها علشان ما تلاقوش كده بتبصم معاكم او بتطلع كده في ايديكم. شايفين عامله ازاي؟ ولا بتبصم لما نلمسها ولا اي حاجه، وفي نفس الوقت بتدوب دوبين. عايزه اقول لكم ان الغريبه اللي بالقرنفل دي تحفه. جربوها، انا متاكده ان هي تعجبكم. اهالينا كانوا زمان بيعملوها بالقرنفل، بجد انا بحبها جدا جدا. كمان الغريبه اللي بالشوكولاته مش بتبصم معانا. اهم حاجه زي ما قلت لكم نسيبها كده في الصاج لتاني يوم، بعد كده نبتدي ان احنا نشيلها. الغريبه بتتعمل بالسمنه، ما ينفعش ابدا ان احنا نعملها بالزبده.
طب ايه الفرق بين الغريبة اللي بينضيف لها بياض بيض واللي من غير بياض بيض؟ بياض البيض بينشف الغريبة، فتحسوها كده شوية عاملة زي البسكوت، ما بتكونش دايبة معاكم، فبلاش ان انتوا تستخدموا بياض بيض في الغريبة. اعملوها بنفس المقادير وان شاء الله هتاكلوا احلى غريبة وتنجح معاكم من اول مرة. انا معتمدة المقادير ديت ومبغيرهاش ابدا. اتمنى الفيديو يكون عجبكم، ما تنسوش اللايك والاشتراك. اشوفكم فيديو جديد، مع السلامة.